بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رحيم يا رحيم يا رحيم، يا ذو الجلال والإكرام، يا ذو الجلال والإكرام، يا ذو الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، إنك على كل شيء قدير. يا رحيم يا غني، وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رحيم يا رحيم يا رحيم، يا ذو الجلال والإكرام، يا ذو الجلال والإكرام، يا ذو الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، إنك على كل شيء قدير. يا رحيم يا غني، وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رحيم يا رحيم يا رحيم، يا ذو الجلال والإكرام، يا ذو الجلال والإكرام، يا ذو الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، إنك على كل شيء قدير. يا رحيم يا غني، وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين.
بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره إنك على كل شيء قدير يا رحيم يا غني وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره إنك على كل شيء قدير يا رحيم يا غني وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره إنك على كل شيء قدير يا رحيم يا غني وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين
بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره إنك على كل شيء قدير يا رحيم يا غني وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره إنك على كل شيء قدير يا رحيم يا غني وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره إنك على كل شيء قدير يا رحيم يا غني وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين
بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رحيم يا رحيم يا رحيم، يا ذو الجلال والإكرام، يا ذو الجلال والإكرام، يا ذو الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، إنك على كل شيء قدير. يا رحيم يا غني. وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رحيم يا رحيم يا رحيم، يا ذو الجلال والإكرام، يا ذو الجلال والإكرام، يا ذو الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، إنك على كل شيء قدير. يا رحيم يا غني. وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رحيم يا رحيم يا رحيم، يا ذو الجلال والإكرام، يا ذو الجلال والإكرام، يا ذو الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، إنك على كل شيء قدير. يا رحيم يا غني. وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين.
بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره إنك على كل شيء قدير يا رحيم يا غني وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره إنك على كل شيء قدير يا رحيم يا غني وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره إنك على كل شيء قدير يا رحيم يا غني وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين
بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره إنك على كل شيء قدير يا رحيم يا غني وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره إنك على كل شيء قدير يا رحيم يا غني وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره إنك على كل شيء قدير يا رحيم يا غني وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين
بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره إنك على كل شيء قدير يا رحيم يا غني وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره إنك على كل شيء قدير يا رحيم يا غني وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره إنك على كل شيء قدير يا رحيم يا غني وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين
بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره إنك على كل شيء قدير يا رحيم يا غني وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره إنك على كل شيء قدير يا رحيم يا غني وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره إنك على كل شيء قدير يا رحيم يا غني وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين
بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رحيم يا رحيم يا رحيم، يا ذو الجلال والإكرام، يا ذو الجلال والإكرام، يا ذو الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، إنك على كل شيء قدير. يا رحيم يا غني، وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رحيم يا رحيم يا رحيم، يا ذو الجلال والإكرام، يا ذو الجلال والإكرام، يا ذو الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، إنك على كل شيء قدير. يا رحيم يا غني، وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رحيم يا رحيم يا رحيم، يا ذو الجلال والإكرام، يا ذو الجلال والإكرام، يا ذو الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، إنك على كل شيء قدير. يا رحيم يا غني، وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين.
بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره إنك على كل شيء قدير يا رحيم يا غني وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره إنك على كل شيء قدير يا رحيم يا غني وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره إنك على كل شيء قدير يا رحيم يا غني وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين
بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره إنك على كل شيء قدير يا رحيم يا غني وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره إنك على كل شيء قدير يا رحيم يا غني وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره إنك على كل شيء قدير يا رحيم يا غني وصلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين.